يقول لك 45 يوم. شريتي قبل 45 يوم وزيد لها شهر تاع رمضان، يقول لك ممكن يعفو عليه ربي. يعفو عليه ربي، يقول لك يحب السماء. يرحم والديك. يصفى، يصفى. كيفاش قضية تاع يديروا له، يقول لك 45 يوم traité قبله، يقول لك وزيد لها شهر تاع رمضان، يقول لك ممكن ربي يعفو عليه. وهو على كل حال العفو ربي سبحانه، ربي قال لك حرام وحنا نشربوا فيه. لو هي العفو حقيقة ربي يعفو لمن يشاء ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ويرزق من يشاء ويفقر من يشاء. صح، سبحانه oui. كل حاجة بها، ولكن حنا فيها لازمنا شوية la volonté. Donc ماشي غير تضرب بنادم، يجي صاحبه يقول له يلا، احنا صحابنا شكون هو؟ الشيطان. شيطان. كل واحد عنده جوج شواطئ، واحد على اليمين وواحد على اليسار، واحد يماركي الخير وواحد يماركي الشر. و même رانا نقول ما عندهمش الشيطان يدور معاهم. وكاين ناس ما كاش واحد اللي يبغي يكذب عليك. Oui. اللي يمشي بلا شيطان كل يمشوا وعبد بالشواطئ. الباقي. هذاك عنده ستة معاه. ستة. لا، عندنا احنا زوج وهو عنده ستة. عمر البارح تيني يقول لي، قال لي الروج حرام وهو يديرهم كاع. حرامي والقحبة.